كتسولوني بزاف، كتقولوا لي علاش زليز 6 متر و20 كتبارطاجيه في قناة ديال الاثمنه بزاف. واخا بحكم درايتي في السوق وبدرايتي في اشنو كاين في ال marché وبطبيعة الحال حتى الاثمنه، قول لي شنو هو هاد الزليج هذا اللي غتجيبو بقل ثمن واحسن جوده، شحال غيكون فيه في الطول وفي العرض، احسن جوده ياك باقل ثمن. هو زليج 60 على متر و20. علاش؟ حيت الزليج les plaques ديالو مقبولين، العبار ديالو مقبول، ماشي 60 على 60 كيبقى يبان صغير. ثاني حاجة، الزليجه la matière ديالها يعني compacto، porcelaine gris cérame émaillé، فيها ال high gloss، فيها بزاف ديال اش كيقولوا ليه، بزاف ديال الحاجات اللي يخليوك تشريها. نفترض ما بغيتيش تشري زليجه 60 على متر و20 وبغيتي ما احسن، بطبيعة الحال ما غتلقاش 200 درهم، وبطبيعة الحال راه كتنقز على الزليج اللي فيه متر و20 على 42 ولا متر و50 على 3 متر ولا 80 على متر و60. وهذا الاشكال اللي كاين عند بزاف الناس هو انه ما كاينش البلاصة ديال زليج متر و20 على 42، يعني لا قدر الله وقطع شي شوية في les chutes انت راك ضايع بزاف. داكشي علاش زليج 60 على متر و20 كيجي standard، ويمكن لك ديرو واقف الا كان مسلكك في الواقف، ما مسلككش كديرو ناعس وبثمن رخيص. يعني زليج متر و20 على 42 راك غتقدا ب 600 درهم، اذا بثمن ديال 3 ديال المتروات ديال زليج 60 على متر و20. ونزيدك الحاجة اللي انها تقدر ما تعجبكش، هو انه الزليج هذا انه كتقدى les plaques كبار، فهمتي، كتقدى les plaques كبار. اذا اخوان ما تبخلوش علينا ب les likes ديالكم، خاصك غير تشوف معلم مزيان اللي غيخدم ليك هادشي.